طيب بمعنى ايه؟ انه لو قال لك رأيه هيقوله المظبوط، يعني هيقول اللي هو مقتنع بيه، لكن مش معنى كده انه لازم يعمل. يعني ممكن مثلا يكون حد سرقه، وأكيد حصل له ده كتير اكيد. في شغله وفي افلامه. فالوضع الطبيعي انه مثلا يقدمه وبتاعه وياخد حقه، مش ده الحق بتاعه يعني؟ ما هو يبقى ما بيعملش كده. ما يعملش.